مرحبا يا جماعة الخير، أنا في مطعم اسمه شكو ماكو. فمعناها أنا وين؟ معناها أنا في مطعم عراقي. خليكم وياي. خليت قلبي يميل وعشقتك وجفيت، ولا مرة بعد شفتك. خليت قلبي يميل وعشقتك وجفيت، ولا مرة بعد شفتك. ويا ريت اشوفك وافرح بجيتك، يا ريت. في مطعم شكو ماكو، ال customer لما يجي ما يحس انه في مطعم، يحس جاي في بيته. احنا نعرف انه الاكل العراقي طيب، هذا شيء لا جدال فيه، لكن لما يسويه مهندس راح يطلع فد شيء عبقري. التقي باخي حسين الرواف وزوجته منى الرواف، اللي هم اصحاب هذا المطعم. اهلا وسهلا بكم، شرفتونا ونورتوا المطعم. شكو ماكو اكو two menu. هذا المنيو مال الريوق، ريوقات عراقيه، وهذا المنيو مال الغداء والعشاء. منى، شنو اللي يميز شكو ماكو عن غيره من المطاعم؟ بيت جدو. اني هذا ما معتبرته مطعم، هذا معتبرته بيتي. فتشوفني مهتمة بادق التفاصيل. صحيح، مبين. من حيث واضح. النظافه، من حيث ال presentation، من حيث ال tools الموجوده. احسن شهادة ممكن تاخذها على مطعم انه الناس اللي جربت المطعم. Hi my friend. Hello, how are What's you? your name? Abu Ubaida. You just tried the food, right? Yes, I tried the food. This is my second time coming in, and we like the Beautiful. food, and I like the kafta and the kebab, the best. شوفوا هاي المسله، مسله الامثال الشعبية العراقيه، جايبينها من الموصل الى البصره. نايم ورجليه بالشمس، رايح الخيط والعصفور. زين، شعجب ما خالين يا بصره لو مايج حلو چا تتبهدومي. هو يسوي الحادث جارة بجفاف تلوب الروح. بسم الله. هو سوي الحادث جارة بجفاف تلوب. ابو علاوي، هذا شنو الطبق؟ هاي پردة پلاو. پردة پلاو؟ عراقية مصلاوية بحتة. شلون تفتحها؟ نفتحها. ايوه. يطلع لك اللحم الغنم cubes هي التتبيلة. ابو علاوي حبيبي، انت بكلية الهندسة درسوك كهرباء لو درسوك اكل؟ شنو هال presentation الحلو؟ هو هندسة ويا اكل. والله. صارت تجنن. والله روعة روعة حبيبي. الحمد لله والشكر. عاشت الايادي. ألف. شكو ماكو مو بس للعراقيين، للعرب كلهم وايضا للاجانب. تعالوا ما راح تتندمون. وخوش لقيت لكم set عراقي تو دخل للمطعم، طبعا من الموصل وبغداد. الاخ طلب تشريبه، انت شنو انت ظاهر انت اختصاص. اي والله. اي والله. 6 المغرب التشريب. شلون الاكل؟ والله يخبط. هاي اول مرة تاكل انت؟ لا، هاي مرتين ثلاثة اجي، على طول اجي هنا. والله؟ مطعم number 1. والله؟ والله. يعني you recommend؟ The best. والله. number 1، تكنولوجيا، كل شيء اكو. كباب special عندهم وشاي special. عندهم المشاوي، عندهم كل شيء، كل شيء طيب، بس أنا عندي المفضل بالدرجة الأولى شيش طاووق. هذه كانت تجربتي في مطعم شاكوماكو. تابعوهم على حساباتهم في مواقع التواصل الاجتماعي، تيك توك، انستغرام، فيسبوك، وايضا زوروهم، تجربه رائعة وجميلة.